أنا مخلد طير وأحب البحر واللفاح. حاليا متواجد في بريطانيا لإكمال دراستي، وهالهواية تمت معي حتى في بريطانيا. كل ما حصلت لي فرصة أن أنا أطلع لفاح ما أضيعها، ويكند أو غيره، أروح لأقرب بحيرة أو أقرب نهر أو أقرب قناة أوسع صدري. حتى لو ما أصيد، أنا بالنسبة لي يعني المناظر الطبيعية والحياة الطبيعية حوالين الأماكن هذه شيء يكفيك عن الطلعة كلها. بداية بحب البحر والصيد كان من عمر 7 سنوات، كانت أول سمكة أصيدها. سحبة السمكة كان شيء يخلي الواحد يعني يدمن الرياضة بشكل عام. اللفاح جاء متأخر في وقت يعني آخر التسعينات. كنت أول مرة أطلع فيها طراد مع أخوي العزيز سعد العماني، فكان يشخط بالنسبة لي هالطريقة، يعني إن الواحد ماسك الخيط والميرور ورا الطراد، وبعدين فجأة شيء ياخذ الميرور ويطير فيه. صار تركيزي كله إن هالطريقة هذا اللي أنا أبيه يعني. الحداقة بشكل عام في بريطانيا يحتاج ترخيص. الأماكن تفرق بين مكان لمكان، يعني كل الأماكن تحتاج رخصة هيئة البيئة أو Environmental Agency License، Road License يسمونها. تحتاج يكون عندك ترخيص سواء أسبوع، شهر أو 3 أيام أو سنة كاملة. الرخصة الثانية تعتمد على المكان اللي انت رايح له. الأماكن أكثرها عموما راح تكون تبع جمعية أو تبع نادي معين في المنطقة نفسها. هذه تحتاج كل نادي له رسومه الخاصة فيه، لأن النوادي تتنافس على أقسام من النهر والبحيرات وأقسام من القنوات البحرية نفسها. اللفاح طريقته انك انت ما تقعد في مكان واحد، تتحرك، سواء انت فوق الطراد تحذف او على السيف تحذف الميرور وتسحبه وين تحس سمكة موجودة تحذف عليها الميرور. وهذه ميزة اللفاح. ميزة اللفاح شغلة ثانية، ان انت مثلا حذفت ميرور بلون معين بشكل معين بعمق معين، حسيت ان لا والله هالعمق انا احتاج اعمق شوي، تغير. لا انا ما ابي هاللون، ابي اللون غير، ابي الشكل غير. ميزة اللفاح انك دائما عدتك تكون جاهزة حق جميع انواع السمك او جميع انواع الظروف. مثلا اليوم شمس، انا احتاج شيء يكون يعني يلمع في الشمس. اليوم والله ظلمة، لا انا ابي شيء يكون لونه فاتح بطريقة انه حتى لو ما في شمس او غيوم ينفع. مثلا اليوم البحر حيل موج وازعاج فوق البحر والغلاغة، انا ابي شيء صوته اعلى
بحيث انه يجذب السمكة بحيث انها تشوفه يعني. بالنسبة للسنارة والماكينة 3 شغلات لازم تنتبه لها. أول شيء الوزن، لأن اللفاح تشوح الميرور ينسحب، تشوح الميرور، فأنت تحتاج شيء وزنه يكون مناسب لك أنت أو مناسب للصيد، يعني ما يكون ثقيل وما يكون حيل خفيف. ثاني شغلة التوازن، يعني في بين القصبة وبين الماكينة في بالانس، يعني ما تحط ماكينة حجمها حيل عود على سنارة حيل صغيرة أو العكس، لأنه يأثر على حتى مسكتك في إيدك تتعب أكثر من ده شيء مو متوازن. ثاني شيء القوة، يعني يعتمد أنت أي سمكة رايح لها، يعني مثلا الضلعة، الكنعد، الدويلمي، السمك العود اللي يكون بالموسم اللي يهجم على السمك الصغير، تحتاج شيء، لأن الميرور اللي تقطع عادة يكون كبير شوي، فدائما يم السنارة راح يكون مكتوب عليها غير الطول، مكتوب عليها عادة بالجرام أو بالأوزد اللي هو الأنسة. عادة هذا يقولك أحسن الوزن المثالي للميرور في الحذف في التشويحة. يعني الميارير بشكل عام يعني قسمين أساسيين، يا يكون اللي هو الهارد بودي اللي هو يكون مصنوع بلاستيك أو خشب هالنوع، أو يكون السوفت اللي هو الربر. طبعا في بعض الميارير فيها من الاثنين، يكون جزء سوفت وجزء هارد لور. طبعا الميارير الهارد اللي هي ميارير العادية البلاستيك أو الخشب على حسب عمق الماء، في اللي السطحية اللي السيرفس لورز، هذا منهم اللي يكون ما يغطس، يكون دائما على سطح الماء، وهو مو وايد مستعمل عندنا للأسف يعني، بس إنه جدا فعال مع أغلب أنواع السمك. يعني أنا طبعا أكثر شيء ضلعة، بس ساحب عليه مزيزي، الشعري ما يخلي، مع أنه أنا تفاجأت صراحة أنه طلعت عليه شعري. هذا السيرفس. شيء ثاني اللي يسمونه السب سيرفس، اللي يمشي تحت الماء بشكل بسيط. بعض السمك ما يبي يكون الحيل مرتفع، يكون تحت الماء بشوي بالأعماق. طبعا اللي يخلي الميرور ينزل العمق اللي هي الشطفة اللي من هنا هذه، كل ما كانت أكبر وبزاوية يعني حادة السمكة تروح تحت. طبعا في اللفاح دائما أنت تعرف المكان اللي تروح له، تعرف السمكة وين موجودة وكم العمق، يعني على البلاد أو بالخبرة أنك تقط ميرور عميق وتشوف تسحبه وتشوف وين يطق. لما تحس قاعد تحوش الصخر أو تحوش الرمل ترفع شوية وتنزل شوية على حسب خبرتك يعني. طبعا هذا من أنواع، في منه يجيك جسمه واحد أو يجيك مفصل بحيث أنه وهو في الماء يسبح، هذه شغلة. في ليك من غير شطفة بس يغطس وينزل بروحه. طبعا الميارير الهارد في بعضها يكون ينزل بشكل خفيف، يكون سسبندنج، هذا يكون أو يوقف في مكانه في الماء بحيث أنك لو حذفته ونزل في الماء يعني ما يغطس أو ما يطفح، ينزل بروحه أو يتم في مكانه، يسمونه سسبندنج. يعتمد من سمكة إلى سمكة يعني. طبعا يجي أحجام واجد، في هذا يعني يعتبر صغير وهذا يعتبر جدا جدا صغير، يعني على حسب السمك ما تدري، مرات هالصغير ممكن يطلع سمك عودي يعني. طبعا الجزء الثاني من الميارير ومخصوص حق اللفاح اللي هو الربر نوعين، ياي الميدار منه فيه جاهز اللي هو يكون يعني تشتريه من المصنع ميداره منه فيه. طبعا هذا ميزته انك ما تحتاج كل شويه تشك الميدار، تتاكد من سباحته، عاده يسبح عدل. عيبه انه لو انقطع او شيء صعب ترد مره ثانيه تصب عليه شيء، لانه هو يصبونه صب على الميدار يعني. بس مميز جدا لانه يجي من المصنع يسبح على طول، يعني ما يحتاج ضبطه. النوع الثاني اللي هو اللي بروحه بلاستيك، انت تركب له ميدار اللي هو نفس هذا كذي. الميدار هذا بروحه انت تركبه، يعني هذا تشتريه بالحاله وهذا تشتريه بروحه. فطريقته انك لازم تسوي عيار لمكان وين اللي راح يطلع الميدار، بس تعاير وين راح يطلع الميدار تشكه بهالطريقه. طبعا مع الوقت الواحد يصير خلاص يعني العمليه تصير سهله بالنسبه لك يعني. طبعا هذا ميزته. طبعا عيبه قلت لك انه لازم تضبط العمليه، ممكن يسبح على جنب بسبب انك ما ربطت عدل. الميزه انك تقدر تغير الوان مثل ما تبي، يعني مثلا اوكي هاللون منافع معاي، هالحجم هالشكل منافع معاي، ما يحتاج، بس شيل الربر حط ربر ثاني وشوحه يعني. طبعا انا جدا
يعني أنا أفضل دائما البلاستيك، لأن سباحته في الماء جدا شكلها طبيعي بشكل ما تتخيل. ثاني شيء حيل رخيص، يعني ما تتحسف لو راح عليك شيء أو انقطع، ما تتحسف عليه، تشتري الخنطة بدينارين. شاكر لكم حسن متابعتكم، وأتمنى أن الفيلم نال إعجابكم، وإن شاء الله القادم أحسن بإذن الله.